السلام عليكم خوتنا، رانا هنا في كيما les restaurants تاع وادو شايح تاع سيتي حياة. وهادي سبحة العين، هادو c'est des criminels خوتي، هكذا خوتي وراك تشوف يا لو كان هنا اوفا. شوف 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 شوف. يحدث في الجزائر في صبيحة يوم العيد فيديو من سيتي حياة بالجزائر العاصمة، بعدما قام أصحاب المطاعم بتسييق مطاعمهم شاهدوا ماذا حدث بالسيارات. les restaurants خاوتنا اللي جايين على l'autoroute، شو خاوتنا شو الماء سيقوها اليوم الصبحه تاع العيد ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله نعيدوا بالصحة والهنا. شوفوا الكارثة اللي داروها خاوتي، شو الكارثة، كرارس كاين كروسه لهيك قلبت تاع خو حبيبنا لهنا. شوفوا يا خاوتنا هذه كاع على جال الماء، هذه كاع على جال الماء. ها شوف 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 شوف، ها هذه كاع على جال les restaurants وهذه سبحة العين، هادو c'est des criminels خاوتي، هكذا خاوتي وراك تشوف يا لو كان هنا اوفا. شوف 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 شوف، قلب العقل صح ما كريناش. ها يا خاوتي هذه ليلة العيد، صبحة العيد راهي 5 تاع الصباح وكيلهم ربي سبحانه، هم دايرين كارثة خاوتي، لا حول ولا قوة إلا بالله يا رب.